السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شفنا كيفاش نديرو لا كونستركسيون ديال دياغرام دو بيرت، ان شاء الله اليوم غادي نشوفو كيفاش نديرو لو كالكول ديال لي دات دو ديبي او بليتو اي دو فان او بليتو. الوغ باش نبداو نديرو هاد لو كالكول، اول حاجه تنبداو بليتاب انيسيال. ليتاب انيسيال توجور تنعطيو في لا دات دو ديبي او بليتو 0 و في لا دات دو ديبي او بلوتار 0 باسكو سي لا بروميير ايتاب باش غادي نبداو لو بروجي ديالنا. ابخي تنمشيو بهاد الطريقه، تنشدو هاد لا دات تي اي minuscule ولا لا دات دو ديبي او بلوتو واش نديرو بلس لا ديوري ديال لا تاش اللي من وراها. دونك 0 بلس 6 غادي تعطينا 6. نا باغ اكزومبل بور لا تاش بي غادي نديرو 0 بلس 5 غادي تعطينا 5. ابخي نا باغ اكزومبل بالنسبه ليطاب 4 غادي نديرو 5 بلس 6 غادي تعطينا 11. مي عندنا 6 بلس 0 باسكو عندنا هنا دو تاش اللي تيدخلوا ليطاب 4. الوغ غنشوفو 6 بلس 0 غادي تعطينا 6 غادي تعطينا 6 اي 5 بلس 6 غادي تعطينا 11. وغادي ناخدو لا فالور ماكسيمال اللي هي 11. الوغ هنا بالنسبه ليطاب 3 غادي نديرو 6 بلس 4 غادي تعطينا 10. وهنا بالنسبه ل E غنديرو 10 بلس 5 غادي تعطينا 15. مي عندنا دو تاش اللي داخلين، باغ اكزومبل هنا قلنا غادي تعطينا 15. عندنا 11 بلس 6 غادي تعطينا 17. الوغ غادي ناخدو لا فالور ماكسيمال سي 17. هنا بالنسبه لاطاش جي 4 غنديرو 17 بلس 4 غادي تعطينا 21. الوغ هكذا كونو قدرنا اننا نديرو لو كالكول ديال لي دات دو ديبي او بلوتو. دابا غادي نشوفو كيفاش نديرو لو كالكول ديال لي دات دو فان او بلوتار ديال لي ديفيرون زيتاب. الوغ كيما بدينا هنا ب 0 درنا 0 0، هنا في اخر ايطاب تناخدو لا ميم دات اللي خرجت لينا في لا دات دو ديبي او بلوتو، و تنقولو بان هذه هي لا ديوري ديال لو بروجي ديالنا. هذا لا ديوري ديال لو بروجي ديالنا سي 21 جور 21 اور 21 موا selon l'unité de temps اللي خدمنا في بلانيفيكاسيون ديال لو بروجي ديالنا. الوغ دابا باش نديرو لو كالكول ديال لا دات دو فان او بلوتار غنديرو 21 موان 4 يعني 17. ابخي غنديرو 17 موان 15 غتعطينا 12. هنا غنديرو 17 موان 6 غتعطينا 11. هنا بالنسبه ل 1 عندنا 11 موان 0 عندنا 11 موان 0 غتعطينا 11. وعندنا هنايا 12 موان 4 غتعطينا 8. تناخدو لا فالور صغيره. هنا فاش تنكونو غاديين من او 0 ل او 6 تناخدو الماكس، فاش تنكونو جايين من او 6 ل او 0 تناخدو المين. الوغ هنا غتعطينا لا فالور 8. ابخي هنا بالنسبه ل او 2 عندنا 11 موان 6 غتعطينا 5. وهنا في اخر ايطاب غنديرو 8 موان 6 غتعطينا 2 و 5 موان 5 تعطينا 0. تناخدو لو مين ديال لي فالور يعني 0. باغ اكزومبل كون جينا هنا درنا باغ اكزومبل 8 موان 6 عطاتنا 2 ودرنا باغ اكزومبل هنا لقينا 7 موان 5 2 يعني ما قدرناش نلقاو 0، تنعرفو بان عندنا واحد الخطا في لو كالكول. تنعاودو نفيريفيو لو كالكول اللي درنا باسكو توجور خصنا نلقاو هنا 0. تنبداو ب 0 خصنا نساليو ب 0. الوغ هكذا تمكنا مننا نديرو الكالكول ديال لي دات دو ديبي دو فان او بليتو اي بلوتار. دابا تيبقى لينا اننا نديتيرمينيو لو شومان كريتيك ولا لي طاش كريتيك. باش نديرو لا ديتيرميناسيون دي طاش كريتيك تو سامبلومون تنقلبو على لي زيتاب اللي عندهم لا دات دو ديبي و دات دو فان لا ميم. باغ اكزومبل هنا عندنا او 0 عندها لا دات دو ديبي او بلوتو و لا دات دو فان او بلوتار لا ميم. الوغ غادي نقولو بان سي اون ايتاب كريتيك. هنا بالنسبه ل E2 تاهي عندها لا دات دو ديبي et la date de fin la même, c'est-à-dire c'est une étape critique. Par exemple هنا E1 عندها لي دات ديفيرون دونك ما يمكنش تكون étape critique. E3 كذلك ما يمكنش تكون étape critique, mais E4 c'est une étape critique. Alors
تنقولو سي اون ايتاب كريتيك. هنا او 5 حتى هي سي اون ايتاب كريتيك اللي عندنا 17 و لا دات ولا ليطاب الاخرى ديما تتكون كريتيك باسكو تيكون عندها لي ميم دات. الوغ هكذا قدرنا نديتيرمينيو لي طاش كريتيك سون بي دي اف اي جي. دونك هاد لي طاش ميمكنش لينا نتعطلو فيهم باسكو غادي ياثرو لينا على ديغي كامله ديال البروجي سيتادير 21. الوغ جو بونس بلي فهمنا اليوم كيفاش نديرو لو كالكول ديال لي دات دو ديبي دو فان بلوتو بلو تار. ان شاء الله في الدرس القادم غادي نشوفو كيفاش نديرو لو كالكول ديال لي مارج توتالي ليبر ونفهمو شنو هما هاد لي مارج توتالي ليبر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.